مساء الخير عليكم يا العرب. Ça fait شحال، ça fait facilement شهرين ما جيتش. Donc des fois نخمم نجي نشوف، نقول نروح اليوتيوب، نروح نشوف واش راهم دايرين هذوك العرب وكل شيء هكا باش نهضر معاهم وكل شيء. Mais على بالك الوقت يفوت بالخف. هنايا عندنا، ما على باليش نتوما في الجزائر كي راكم دايرين، mais حنا عندنا في l'Europe الوقت يفوت بالخف. دير غير كيما هكا راح شهر، راح شهرين، راح عام، الدنيا كاملة تروح des fois كيما هكا على غفله، tu vois. Donc des fois ما تصيبش الوقت، مش بصح غير ماشي قضية تاع وقت، ماشي دائما قضية تاع وقت، des fois قضية تاع وقت و des fois قضية واحدة اخرى، فهمتوا؟ العرب عندي مشكل معاكم، على بالك كيما هكا هذا نجي نهضر معاكم نيشان زعما طق في الطبق كيما يقول لك، راني جاي نهضر normal، راني نهضر. عندي un problème معاكم، عندي un problème معاكم، ما على باليش باين نتوما تنجموا تجاوبوني، ما نعرف ديك نتوما تنجموا تجاوبوني. ما على باليش نبغي العرب ولا نكره العرب، راك فاهم؟ Des fois نفوت وقتي كيما ces derniers temps، فوت وقت بزاف ندافع على ربكم، راكم فاهمين؟ فوت وقت ندافع عليكم. Vous êtes كيما يقول لك العربي، vous êtes indéfendables، راكم فاهمين؟ زعما باش واحد يدافع على العرب زعما c'est mission impossible، c'est mission impossible. خاطرش وين ما رانا la réputation تاعنا سبقتنا، راك فاهم؟ وما العربي يروح راهم déjà فاتوا الافات على العرب قبله وسرحوا لها الطريق، راكم فاهمين؟ خلاو الطريق مخدومة à fond. Donc نجي انا كيما هكا كزنطيط، زعما سمحوا لي الفيديو فيها تطياح، سيت des fois ما نطيحش وكل شيء، على بالك زعما تقول الناس راهم يتفرجوا، كبار، رجال، نساء، فاهم؟ تقول هكا ما نطيحش، بصح الله يحسن الاعوان، راكم فاهمين؟ الله يحسن الاعوان. Des fois الدنيا كيما هكا، هذه هي الدنيا، الدنيا راه دايرة كيما هكا، فيها تطياح، فيها ناس يموتوا فيها. Donc ما تنجمش تخلق نقولوا un univers، تخلق عالم اللي ما كاينش. Donc قلت لكم des fois العرب ما فهمتش، ما على باليش كي ندير معاهم، parce que d'un côté كاع العام كان نفوت وقتي وانا ندافع على العيرب، راكم فاهمين؟ ندافع على العيرب. Et d'un autre côté des fois نقولو كان اوباما يسلف لي بوينغ B-52 نجي نبومباردي ربهم. هذه ما كيما خليني نقول لكم طق في الطبق، زعما مانيش نكذب على خاوتي ولا ما نبغيش كيعيطوا على l'hypocrisie، ماشي مليحه. ما نبغيش نجي نقول لكم soit نبغيكم soit نجي نقول لكم نكرهكم، parce que des fois على هذه نبقاو à distance، غادي نبعد شويه، parce que تبغي الحاجة وتكره الحاجة en même temps، واش دير؟ تقعد في بلاصتك، تقعد à distance. هذا هو المشكل تاعي. ما على باليش، يعني نقولها لكم نيشان كيما هكا على العرب وصاي. ماشي نكره العرب، ماشي نكره العرب، c'est pas ماشي كراهيه، ماشي كراهية الحق، ماشي كراهيه، بصح نتربب عليهم بزاف، نتربب عليهم بزاف des fois حتى mais ولاد قحاب quand même تاع هي الدور ولاد قحاب quand même، ولاد قحاب بزاف، ولاد قحاب بزاف عند العرب. اما بيني وبين العرب كاين facture، على بالك ما بيني وبين العرب كاين واحد la facture ولا كاع ما يخلصوهاش، كاع العرب يتلايموا ما يخلصوهاش. Donc voilà، بصح علاه ندافع على ربهم؟ هنا الغلطه اللي راني فيها، هذه المشكل تاعي. الا تشوف فيه اللي نقول لكم عليه اليوم، لانني راني صارح في ربكم، راكم فاهمين؟ الصراحة انتم ما تبغوهاش، فانا راني صارح فيكم اليوم، راني صارح فيكم. ها هو المشكل تاعي. وين راه المشكل تاعي؟ C'est تروحي divisé intérieurement، parce que انا في كاع الصوالح اللي نديرهم ما عنديش division في راسي. كي نديرها حاليا confortable معاها، من نخبط مثلا راني confortable، ما عنديش كيما داك السيد اللي يجي يقول لك في الليل يخبطها والصباح يقول لك والله والله الا قلنا نتوبوا منا كلشي. ما نقولكش كيما هكا، زعما كان انسان مولا عقيدة في الصوالح، زعما نشرب ونامن به، راكم فاهمين؟ زعما كيما هكا in vinum veritas، كيما هكا، زعما ماشي ما عنديش mauvaise conscience ولا راني normal، راني مليح، راني مليح مع روحي. بصح في حاجة حصلت حيه في حصلت فيها، راكم فاهمين؟ حيه فيها راني حاصل كيما هكا، راني حاصل في العيره. D'accord، officiellement ما نحملش ربهم. على بالك انا مثلا تكون حفلة ولا يعرضوني يقولوا بصح نعرف واحد جزائري، نقول الله يرحم الشوابي، ها الله يرحم الشيباني. تعاودهاش الهضرة تاع واحد جزائري راه انا نقدمه لك، il est gentil، s'appelle كريم، قال الله يرحم الشيباني فوتني صحيح. لو كان جيت عمك ندور مع كريم ومالك et cetera، لو كان عشت في الجزائر، راك فاهم؟ لو كان في الجزائر مانيش هنايا، ها ترى اللي جيت هنايا ما جيتش على الكسرة، راكم فاهم؟ ما جيتش على الكسرة، مش باش ناكل الكسرة ولا جيت parce que كرهت من ربكم، راكم فاهمين؟ كرهت من ربكم، اي صح، كرهت من ربكم. اش دير عندهم؟ جو هذاك دير عندهم؟ على تجي تهضر معاهم، ها تهضر هنا، هذا كيما هكا على نهضر، فاهمين؟ ها ال problème تاعي اللي بقى لي على نهضر، نروح نهضر مع. نهضر مع كاع، نهضر مع les Français، نهضر مع les Anglais، نهضر مع كاع الربابيين اللي يسمعوا بالجزائر، نهضر معاهم انايا نقول لهم لا راكم غالطين، والعرب ماشي كيما هكا، والله الناس ملاح، وفيهم ولاد القحاب، وفيهم ولاد القحاب العرب، وفيهم الناس الملاح، وزعما la presse ما يهضروش عليهم نيشان وكل شيء كاع، زعما ندافع على ربكم كيما هكا. علاه هذا السؤال يبقى مطروح في هذا la vidéo تاع الشكوبي هذه. هذا هو السؤال اللي نطرح فيه. donc هذا ما كان سما على هذه des fois نجي des fois في يوتيوب كل شيء كيما هكا، نجي نهضر، نجي من الاخر اي ومن بعد tu vois le problème c'est que تروح من بلادك، مثلا نقول تروح من بلادك، تروح من الجزائر نقول حنا، هيا تروح لبلاصه اخرى وبلايص اخرين وكل شيء، من بعد تجيك في راسك كيما هكا تقول تعلمت صوالح هنايا كنت ننجم لو كان كنت عارفهم في الوقت اللي كنت في الجزائر. لو كان لا ما طرح، اسمحوا لي يعني مباريها، ما تطرحش روحك السؤال كيما هكا، تقول نعرف هاد الصوالح ولا عندي هاد الحرفة ولا عندي الخبرة ولا عندي الاخر، كنت نجم نعاون بها بلادي وكان قعدت. بصح c'est faux، ما تنجمش تخمم كيما هكا. لاحظ الصوالح اللي تعرفهم، l'expérience اللي عندك هنايا من تكون في الخارج، ما تنجمش تكون عندك لو كان كنت قاعد في الجزائر. donc تبقى une équation ما عندهاش حل، خاطرش لو كانك في الجزائر كان ماكش عندك هاد الحاجه، وكي قاعد حياط تشرب في القهوة وتحط في الدومينو واحد واحد مورا اخر. des fois يجوك des idées كيما هكا، بصح des fois ما يجوكش، des fois تقول بلا ربهم، بلا ربهم قودوا كيما هكا. على بالك كيما هكا حنا العرب هذا هو ال problème تاعنا. العرب تاعنا ما تسيبش واحد، مانيش نلعب في روحي منها من العرب، ما تسيبش واحد normal في راسه، ما كاش واحد ماداما ولا راجل، ما كاش واحد، كاع من يوكين مريسانكم كاع انتم العرب كيما امنوا بها، امنوني كما نقول لكم، كاع انتم من يوكين مريسانكم وانا تاني. donc اللي قلنا نعالجو نروحو عند psychologue ولا مثلا نديرو chaîne، voilà ça y est، نديرو chaîne تاع تلفزيون، هذيك chaîne تاع تلفزيون سموها مثلا بسيكولوجيا ولا حاجة كيما هكا، ايا والعرب يتفرجوها كل صباح ولا كل عشية، يتفرجوا يديروا ساعة كيما كيتفرجوا زعما كيعيطوها psychanalyse collective. كاع اللي زاد عند العرب ولا عاش مع العرب ولا كبر مع العرب ولا تاجر معاهم ولا ناك معاهم ولا يليق له كاش ما يدير psychologue، راكم فاهمين. زعما هالفيديو غير على بالك زعما راه جاي خارجه من القلب، راكم فاهمين، خارجه من القلب. طبعا انتوما على دايرين كيما هكا، بغيت نسقسيكم دوك، بغيت نسقسيكم على دايرين كيما هكا، على طباعكم الشينين. هذا هو السؤال اللي بين نطرحه عليكم. سؤال sérieux هذا، ماشي تمنيك. ما نعرف، هذه هي الدنيا. على بالك الدنيا ما صيبه لحد، على بالك الدنيا والله لا قحبه. انا نقول لكم الدنيا والله لا قحبه، الدنيا والله لا قحبه. انا ماك تبغي تخمم فيها، تخمم فيها عمرك ما تحلها. زعما ما عيش وصاي، دير كيما واحد العرب عندنا عايشين كالحيوانات، كيعيطوا لها au jour le jour، حشيشه حشيشه طالبه معيشه، كل وشرب كل وشرب وصاي، ما تخممش كاع دنيتك وقواده وقلاوي وصوالح والتاريخ و la politique كلشي، كاع ما تخممش فيها، صاي غير فوتها وكل واشرب والدنيا هانيه. voilà تجي تطبع عليك 3 تاع الصباح. ما نعرف بالك انا اللي غلط، على بالكم نجمو كاع نكونوا غالطين، بالك انا راني غلط، بالك عندكم بصح vraiment sincèrement نقول لكم ماشي c'est pas une formule de rhétorique ولا c'est vraiment بصح، بالك انا راني complètement غلط وانتوما complètement عندكم بصح. comment savoir؟ كي تنجم تعرف فيا راني نخمم؟ تهلاو في روحكم يا جماعة، ديروا القلب برك.